السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا مهم نظرا للمعلومات اللي فيه، وفيديو اللي وصلوني فيه بزاف ديال التساؤلات نجاوبكم عليه. Alors الفيديو ديال اليوم غيكون على شروط الانتقاء في مباراة التعليم تخصص التربية البدنية والرياضية، وايضا مستجدات هاد ال concours ديال التعليم تخصص ديال l'éducation physique et sportive. اليوم غنجاوبكم على شروط الانتقاء ونقول لكم شنو هما الاشاعات اللي كاينين والحوايج اللي vraiment جاوني تساؤلات اللي الناس vraiment كانوا déprimés من ناحية شي حاجة سمعوها. Alors اليوم نجيو نحيدو داك الاشاعات كاملين ونقول لكم les informations صحاح كما كنقولوا لكم في الدورة التكوينيه المجانية. بالنسبة لشروط الانتقاء ديال مباراة التعليم تخصص التربية البدنية والرياضيه، كيركزوا على جوج حوايج. شنو هما جوج حوايج؟ اول حاجة عندنا هو السن، ثاني حاجة هو الدبلوم ديالك و les détails ديال دوك les diplômes ديالك. بقى معايا بشوية وتفهمني مزيان علاش كنهضر. بالنسبة للسن، حاليا كاين 30 عام، اقل من 30 عام، يعني 29 عام، 28 عام وانت هابط. بالنسبة هاد العام واش يتحيد السن ولا ما يتحيدش، ما كاينش شي واحد اللي يقول لك اه ولا لا. بحال الفيديو اللي درت لكم على توقيت مباراة التعليم، ما كاينش شي واحد حاليا اللي يقول لك فوقاش يكون مباراة التعليم، ولكن غالبا مباراة التعليم تكون في البداية ديال شهر 10 ولا شهر 11، يعني شهر 9 من المستحيل تكون. نرجعوا للفيديو ديالنا. وعلاش دايرين هذا الفيديو هذا؟ هما شروط الانتقاء، يعني السن كما قلت لكم يقدر يتحيد يقدر لا. دابا ندوزو للدبلوم، وهو اللي خلق مشكل بزاف. كيجوني تساؤلات، انا عندي الدبلوم ديالي 10، 11، 12، وشفت في واحد الفيديو انه الا بغيتي دير مباراة التعليم خاصك تكون جايب mention، خاصك تكون هادي. فين كاين هادشي؟ واش كتهضروا على شي مباراة تعليم في شي دولة اخرى ولا فين؟ بالنسبة الله يرضي عليكم، بالنسبة لمباراة التعليم في المغرب تخصص التربية البدنية والرياضية، خاصك تكون عندك licence. licence، اي licence كانت عندك. بالنسبة لمباراة التعليم تخصص التربية البدنية والرياضية، licence في l'informatique، licence ديال l'éducation physique et sportive، licence économie، droit، ميكانيك، اي حاجة تكون غير ديال الدوله، ما تكونش privée. هذه من جهه. من جهة اخرى، شحال خاصك تكون جايب في هاد licence؟ انا personnellement، اعوذ بالله ما قولتش، انا وجدت مع ناس كانوا جايبين 10، في جا عندهم licence ادب من الكلية ديال الادب، licence عندهم ادب و باك تا هو جايبين فيه 10، يعني 10 passable في licence وال bac، ودازوا في الانتقاء. وجدت معاهم، الحمد لله دابا هم اساتذه، الله يسهل عليهم. فاهمين؟ يعني انا كنعطيكم des exemples. بالنسبة للناس اللي كيقول لك ال français مهم وانا ما عنديش مع ال français وما عرفتش واش نتقبل، déjà شحال من مرة كنجاوبكم على هاد القضيه، وفي la formation دابا اللي داير gratuite كنشرح لكم بالعربية وبال français. ال français انا personnellement كنعرف ناس جايبين 4 و5 والحمد لله راهم دابا اساتذه. يعني ال français ماشي مهم بزاف، يعني ماشي تقول لي راك عندك licence وما كتعرفش تقول حتى كلمات بال français. ماشي خصك تكون كتهضر بحال ماكرون رئيس ديال فرنسا، لا، واحد شوية وتعرف les mots techniques، يعني فاهمين؟ يعني بالنسبة لشروط الانتقاء، كما قلت لكم كنعرف ناس جايبين licence passable و bac عندهم passable ودازوا في الانتقاء. بالنسبة لجهة الدار البيضاء 16، المهم كنعرف في هاد الناس، déjà هضروا معايا ناس في بلايص اخرين وسولتهم و vraiment حتى هما عندهم licence passable. او ديك الهضرة ودوك الاشاعات اللي كتسمعوهم، لا خص يكون عندك 14، 18، 19، هادشي ما كاينش. فاهمين؟ يعني توكلوا على الله، ما تكونوش ديما، كونوا عندكم، كونوا positifs، ما تكونوش déprimés كذا. عندكم دابا الوقت، بداو توجدوا، دفعوا، وان شاء الله يكون الخير وتبداو. اما احسن توجدوا مزيان او في انتقاء ان شاء الله دوزو ويكون عندكم حظوظ تقبلوا، ولا ما توجدوش وتدفعوا وتهزوا وتبداو تندموا، vraiment شفت هذاك علاش تماك، ما تكونش responsable تقول انا تبعت هذاك خرج عليا هو سبابي. لا، اما ما تكون عندك هاد الشخصية ديال الضحيه، لا، وجد وان شاء الله يكون خير. بالنسبة احنا déjà دايرين واحد la formation gratuite. الناس عجباتهم داك la formation gratuite، قالوا لي: استاذ، دير معنا formation avancée. انا déjà كنت كندير des formations avancées في الاعوام اللي فاتت، déjà خدمت مع ناس ان شاء الله دابا او دابا هم اساتذه. دابا حنا دايرين واحد la formation avancée، يعني avancée اللي من بعد التعليم تخصص التربية البدنية والرياضيه. déjà دابا ال groupe قريب يعمر، فتنا اكثر من نص ديال العدد المطلوب. راكم déjà شفتوا la formation avancée راها في المستوى. هادي ان شاء الله تكون formation complète، يكون فيها واحد الجهد كبير و en même temps غتكون خدمة نقية كما درناها في la formation gratuite. هادي تكون ان شاء الله شي حاجة كبيرة وشي حاجة اللي تستافدوا فيها ديال بصح، و même temps تستافدوا من des documents فيهم résumé، فيهم معلومات صحاح. ركزوا لي هاد المعلومات صحاح، حيت شحال من document دابا فيه معلومات غالطين باش توجدوا مباراة التعليم، وشحال من امتحان صحاح فيه اجوبه غالطين. يعني اجوبه صحاح و même temps المعلومات صحاح، و même temps تستافدوا من واحد ال livre اللي فيه résumé ديال la formation كامله، بالاضافة الى ان غنخدم معكم كلشي: règlement، traumatologie، didactique، l'anatomie، physiologie، اي حاجه. الناس اللي مهتمين بهاد la formation، نخلي لكم numéro ديالي اللي هو 06 48 22 97 69، نخليه لكم هنا ونخلي لكم حتى انستغرام ديالي، تواصلوا معايا باش نعطيكم les détails ديال هاد la formation. la formation نبداوها نهار الاثنين ان شاء الله عبر تطبيق زوم. وبالنسبة كما قلت لكم، les places ما بقاوش بزاف، ماشي marketing ولا، vraiment les places ما بقاوش بزاف. يعني الناس اللي intéressés يتواصلوا معايا. انا كما قلت لكم نخلي لكم ال numéro ديالي ونخلي لكم حتى انستغرام ديالي. بالنسبة شروط الانتقاء، الله يرضي عليكم كونوا motivés. ما كايناش ديك القضية خصك تكون عندك mention كدا، هذه هي غير هضره خاويه. الهضرة اللي كاينه دابا راه تكون عندك passable ولا bac passable وان شاء الله غادي تقبلي، فاهمين؟ بالنسبة la formation avancée راها تحت القرار الوزاري اللي خرج ديال مباراة التعليم تخصص التربية البدنية والرياضية ديال هذا العام هذا، ديال هذه المباراة هذه. وحتى la formation gratuite راه حتى هي في المستوى، غير هو دابا غنركزوا على la formation avancée اكثر، والثمن ديالها جد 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 مناسب. الناس داو des formations ب 500، 600، 700، وماشي حتى فحال ال qualité ديال غير ديال la formation gratuite اللي دايرة. alors نقول لكم هنا كتسالي الفيديو ديالنا، نتلاقاو في الفيديو الجاي وان شاء الله تلقاو جميع المستجدات وجميع المعلومات في هذه القناة هذه. الا عجبكم فيديو ديروا j'aime، خليو شي commentaire زوين فحالكم. الناس اللي ما مدايرينش abonner يديروا abonner، راها gratuite. السلام عليكم.